مرحبا. اليوم راح نسوي كبة حلب. هذا كوب تمن عنبر منقوع مدة ربع ساعة، خليت له حوالي كوبين مي أو أقل بشوية، ملح، كركم. على نار عالية أول شي، ومن يشرب المي راح أنصي وأغطي. هالمرحلة نصينا النار، هذا قوام التمن. هاي العجينة نشفناها شوية قوية، بس نبلل ايدنا بالمي ونعجن، بس هي زينة ما تحتاج. راح نبدي هالشي، أني أحب ألفها دائرية. هيجي بالثقلة تطلع أسهل وأحلى. هاي وحدة راح أسويها على طريقتنا، الشكل المعتاد اللي احنا دائما نسويه، هذا الشكل. بنات شوفوا الصوت، شوفوا القرمشة. كلش طيبة، طيبة علينا وعليكم بالعافية.